السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. فيديو اليوم جبت لكم غادي نتكلموا ان شاء الله على لا سيتوياسيون دو باساج، كومون سيتوي ان باساج. هاد لا كيسيون كتعطيكم ضروري شي حاجه لي اوبليغاتوار في الامتحان في الجهوي. سي بور سا غادي نطرقوا ان شاء الله لهذا الموضوع، وغادي نشوفوا لي 3 ميثود اللي كيطرحوا لكم بها لا كيسيون ديال سيتوياسيون دو باساج. كاينين 3 ميثود. لا ميثود الاولى اللي هي تيقول لكم situer le passage par rapport à l'œuvre ou bien situer le passage dans l'œuvre. هاد لا كيسيون هادي الا تعطاتكم بهذه الطريقه عندكم كتكونوا مقيدين بواحد لا ميثود كيفاش تجاوبوا على ديك لا كيسيون. الوغ القاعده اللي كتستعملوا واللي كتبعوها في لا ريبونس على هاد لا كيسيون، خصكم ضروري انكم تذكروا لو جونغ ديال لوفر، تذكروا لو تيتر، l'auteur, la date de parution et l'événement dans le texte. يعني قبل ما تهضروا على لو باساج اللي عندكم ديجا في لو تكست وتبغيو تسيتويوه، خاصكم دابور تذكروا هاد لي كريتير هادو اللي قبل، اللي هما لو جونغ ديال لو رومان، لو تيتر، l'auteur, la date de parution et puis ديك الساعه تهضروا على ليفينمون اللي كاين قدامكم. alors prenons un exemple pour bien comprendre. عندنا مثلا ديجا راكم شفتوا معايا لي شابيتر ديال لا بوط ا ميرفي. ناخذ اكزامبل من لا بوط ا ميرفي. ديجا تكلمنا على لي 12 شابيتر، وكل شابيتر هضرت لكم فيه بالضبط وعطيتكم لي زيفينمون لي بلوز امبورطون. مثلا نشوفوا لو شابيتر لو نيميرو 2 اللي كتكون فيه لا فيزيت ديال لاله عيشه لصاحبتها لاله زبيده اللي هي لا مير دو ناراتور. مثلا هذاك لو باساج هو اللي تعطاكم، ولا هذاك لو شابيتر هو اللي تعطاكم. ها ناخذ اكزامبل، نتوما غادي تطبقوا الميم اكزامبل لا ميم ميثود على دوطر اكزامبل. مثلا شوفوا لو دوزيام شابيتر انا هو علاش خدمت باش نطبقوا هذه القاعده. غادي نقولوا لو تكست est un extrait est un extrait du roman autobiographique La boîte à merveilles entre guillemets, la boîte à merveilles en majuscule bien sûr, de son écrivain marocain Ahmed Sfraoui. Ahmed حتى هي majuscule, Sfraoui حتى هي majuscule, les premières lettres. Publié en 1954. Point. هنايا هضرنا على لي 4 كريتير اللي سابقين اللي خصنا نجاوبوا عليهم، اللي هما لو جونغ، لو تيتر، l'auteur et la date de parution. انتما ردوا البال. لو جونغ هو le texte est un extrait du roman autobiographique. هو لو جونغ، احنا تكلمنا على لو جونغ. Le titre est un extrait du roman autobiographique, entre parenthèses, La boîte à merveilles. احنا جاوبنا على le titre. L'auteur de son écrivain marocain Ahmed Sfraoui. احنا جاوبنا على l'auteur ou bien l'écrivain. ندوزو دابا la date de parution. Publié en 1954. احنا جاوبنا على la date de parution. كيبقى لنا ليفينمون اللي قدامنا، كدير بوين كترجع كتكتب. Dans ce passage, le narrateur parle de la visite de Laila Aïcha à sa mère Zoubida pour aller à Sidi Ali Bougaleb. هنايا ذكرنا ليفينمون دون لو تكست اللي عندنا. الا تقيدنا بهاد لي كريتير هذه هي لا ميثود لا بلو كوريكت باش نجاوبوا على لا سيتوياسيون دو باساج الا جاتكم بهاد الطريقه. situer le passage par rapport ou bien dans l'œuvre. باقي عندنا جوج طرق. دابا ديجا شرحت لكم هذه، جيسبر تكون كوريكت ويكون كلشي واضح. نقلوها وندوزو ان شاء الله لا دوزيام ميثود. Alors, بالنسبه لا دوزيام ميثود ديال لا سيتوياسيون دو باساج، الا طرحوا عليكم لا كيسيون بهاد لا ميثود situer le passage par rapport à ce qui précède، يعني situer le passage اللي قدامكم وتكون عنده علاقه زعما بالعلاقه ديالو بعلاقته مع الباساج اللي سبق par rapport à ce qui précède. هنا كيكون تكون ملزم انك تذكر لو شابيتر اللي ديجا سبق، عاد تذكر لو شابيتر اللي قدامك اللي عطاوك في النص.
سي بور سا خاصك كتكون ملزم انك تكون عارف الاحداث ديال لي شابيتر كاملين. ديجا راني درت لكم لو كور ديال الفيديو على لي شابيتر، كل شابيتر بوحديتو. الا مازال ما شفتوش دخلوا شوفوا، راه كاين في البلاي ليست. الو كيفاش نجاوبوا على هاد لا كيسيون اللي تعطاتنا؟ كنقولوا كنذكروا الباساج اللي سبق وكنعاودوا نذكروا الباساج اللي قدامنا. كيف ما كنعرفوا كاملين ان البروميير شابيتر كيتكلمنا فيه سيدي محمد بيان نغادر على هذا المخاصمه اللي دارت بين الام ديالو وجارتهم لاله رحمه اللي طلعات باش تنشر في بلاصه تنشر الحوايج ولا البنات. نهار هذا النهار اللي مكان اللي نورمالمون مخصص للام ديالو وتخاصموا. هذاك هو لو باساج الاولاني، يعني هو لو باساج بريسيدون. ومن بعد كتذكر لو باساج اللي حنا ديجا قررنا اننا نتكلموا عليه اللي هو شابيتر رقم 2. الوغ كتذكر لو باساج الاولاني. دون لو باساج بريسيدون لا ديسبوت انتر رحمه و لاله زبيده صافي، ماشي شي حاجه كثيره. كتقول لي دوك جوج كلمات اللي ضروريين واللي كيلخصوا الشابيتر كامل. دون لو باساج بريسيدون لا ديسبوت انتر رحمه و لاله زبيده l'événement principal. Et dans ce passage اللي حنا كنتكلموا عليه دابا le narrateur parle de la visite de لاله عيشه à sa mère زبيده pour aller visiter علي بوغالب. يعني في الباساج اللي فات راه كتكلم على لو ناراتور على المخاصمه اللي دارت بين ماما ولاله عيشه ولاله رحمه لاله زبيده باردون ورحمه جارتهم. وفي هذا الباساج اللي حنا كنتكلموا عليه كان يتكلم فيه لو ناراتور على الزياره ديال لاله عيشه الصديقه ديال الام ديالو اللي زارتهم باش انهم يمشيو يزوروا سيدي علي بوغالب. هاد الطريقه هي اللي كنستعملوا، ولا هذه هي الاجابه الصحيحه بحال هاد لا كيسيون ولا بحال هاد النوع ديال لي كيسيون ديال لا سيتوياسيون دو باساج. قلنا الا قالوا لكم سيتوي لو باساج بارابور ا سو كي بريسيد، كتذكر داكشي اللي سبق وكتذكر هذاك ليفينمون اللي انت فيه ولا اللي معطي لكم في لو تكست. و الباساج ولا لا ميثود الاولى كت ديجا راني تكلمت لكم عليها انكم كتذكروا دوك لي 4 كريتير عاد كتذكروا ليفينمون اللي نتوما فيه. دابا غادي ندوزو للتروازيام ميثود واللي هي الاخرى ونشوفوا شنو هما المميزات ديالها وكيفاش كنجاوبوا على لا كيسيون ملي كتعطانا. الوغ لا تروازيام ميثود واللي هي الاخرى الا كيطرحوا لكم لا كيسيون بحال هكا قالوا لكم سيتوي لو باساج وسكتوا، ما قالوا لكم لا بارابور ا لوفر ولا دون لوفر ولا بارابور ا سكي بريسيد، قالوا لكم سيتوي لو باساج بوين وحبسوا. هنا الطريقه كتختلف، هنا كنجمعوا بين الطريقه الاولى والطريقه الثانيه. يعني في القاعده 1 + 2 = 3 كنجمعوا القاعده الاولى اللي شفنا ديال سيتوي لو باساج بارابور ا سكي بريسيد ديال بارابور ا لوفر، وكنجمعوا القاعده الثانيه ديال سيتوي لو باساج بارابور ا سكي بريسيد، وكتعطينا القاعده الثالثه اللي هي لا سيتوياسيون دو باساج ملي كيطرحوا لكم سيتوي لو باساج. الوغ ديجا راكم شفتوا لي دو ميثود، دابا غتكون الرؤيه واضحه لكم. كنقولوا لو تكست كنجمعوا الطريقه الاولى اللي قلنا ديال سيتوي لو باساج دون لوفر ou bien situer le passage par rapport à l'œuvre. Kangoulou, le texte est un extrait du roman autobiographique de La Boîte à merveilles de son écrivain marocain Ahmed Sfraoui, publié en 1954. حبسنا هنا ذكرنا لي كريتير اللي قلت لكم في لا سيتوياسيون دو باساج بالنسبه للطريقه الاولى. وكنقولوا دون لو باساج بريسيدون هنا كندخلوا في الطريقه الثانيه ديال سيتوي لو باساج بارابور ا سكي بريسيد. Dans le passage précédent, la dispute entre Rahma et Laila Zoubida. Et dans ce passage, le narrateur parle de la visite de Laila Aïcha à sa mère Zoubida pour aller visiter Sidi Ali Boughali. يعني هنا جمعنا بين الطرق بزوج باش يعطيونا الطريقه الثالثه. الطريقه الثالثه اللي هي سيتوي لو باساج وحبس، هذه هي لا ميثود باش كتجاوب، كتجمع الطريقه الاولى مع الطريقه الثانيه. الطريقه الاولى الا قالوا لكم سيتوي لو باساج بارابور ا لوفر ou bien dans l'œuvre كتقول هاد لي 4 كريتير وكتقول ليفينمون اللي انت فيه فقط. الطريقه الثانيه الا قالوا لكم سيتوي لو باساج بارابور ا سكي بريسيد كتقول ليفينمون الاول اللي سبق وكتقول ليفينمون اللي انت فيه. والطريقه الثالثه كتجمع بيناتهم بجوج. جيسبر كو هادشي يكون واضح يكون مفهوم بالنسبه لكم. حاولت نبسطو بما امكن. المهم راه لا سيتوياسيون دو باساج شي حاجه اللي سهله
واللي اوبليغاتوار ليكم، شي حاجه ضروري خصكم تكونوا عارفين لا ميثود باش تجاوبوا. كيف ما تعطاكم لا كيسيون ردوا ليها البال جاوبوا عليها بلي كريتير اللي عطيتكم وبالطريقه اللي عطيتكم. جيسبر الدرس ينال الاعجاب ديالكم ويكون كلشي مفهوم بالنسبه لكم. الا عندكم شي تساؤل كوم دابيتود خليوه ليا في لي كومونتير، او بيان دوزو عندي في الخاص في الفيسبوك ولا انستغرام اللي بغيتو. كنتو مازالين جداد مرحبا بكم، تابوناو الا كنتو مازال ما مابونيش، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وبارطاجيو اوسي لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم باش هكذا تعم الفائده. تهلاو في راسكم، حتى الفيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.